باب واجب والمهدات أمره باب وجوبي باب واجب والمهدات أمره يدجون سانان باب واجب والمهدات دوبا شخصي لبانا نمني أدجون باب واجب والمهدات دوبا أهله والرزا أدجون وأولاده إلمان ونسال أدجون المميزين خنوات دم باب دندوبا أهل وسائر دوبا جارتي دافي ومسولدته وأولاده المانسان المميزين والرواد دم بابتني المانسان والرواد دم بخنيتني المراد منهم ما أشمل بنات المميزات دوبا الرواد بابتلني قبطها وتذكر التغليب وشرف الذكور وسائر حفتوانم من في رعيته باب وجوب أمره أهله مفعول قدام أمري خلاص وأولاده المميزين وسائر حفتوان من في رعيته نمت خيسة تيدا أدجوني باب واجب تولا تدوبا بطاعة الله قال الله قدر تدوبا تعالى الله فول مالتين ونهيهم إساء وجوب أمره ونهيهم أمره على الدين ونهيهم عالزا أرقوني باب وجوب أمره أهله وأولاده أكنا وسار من في رعيته بطاعة الله تعالى ونهيهم باب إذا نرقوا واجب توتي جنة قادوا بلا ونهيهم جنان إذا نرقوني باب واجب تورات توبا عن المخالفة إذا نرقوني باب واجب توتي أهلي تنباني أهلي خنا نرقوني باب واجب توتي مالبا عن المخالفة فعل سرة شريعة ربي فعل سرة وتأديبهم من المخالفة لأوامر الله تعالى على جوان الله أن أدوب فعل سرة وتأديبهم إنسان أدبون باب واجب توتي إنسان أدبون باب واجب توتي عند فعل ما لا ينبغي فعله مما لا تفي ولا تعزير وأنا الدين كم فيه وان تعزيرا قبل خزدي وان دلقمون برباتشمني وان دلقمون انتاني وقايس عن دلقل إسان أدبوني بابا واجب أقول موداتي ومنعهم إسان أرقون بابا واجب توتي من ارتكاب دلقون رادوبا منحي عنه وان الراد أرقون قول ماتي دلقون را وان الراد أرقون قول ماتي توقو دلقون رادين بابا إسان أرقون راتي جيا وان الراد أرقون قول ماتي توقو دلقون را بابا إنسان نرقونا تدوب علي خنجية قال الله تعالى الله نجعل الفل مالتاني وأمر أهلك ورخن كيجي يا محمد بالصلاة صلاة الدياجي واستبر وبسدوبة عليها صلاة الدياجي ورد وبسدوبة وبصبر بعد جدو مالي في لافتو تيجي صلاة خلقت أهلي لا في ورقوني قبتني بر خنافون أمني أهلي خلا صلاة الدياجي namni gartee ammallee warraa fi ilmaan salaatatti ajaju maal isa barbaachisatu obsa gaafatatu obsa barbaachisatu balaan dubbii jabdu jechuu bar wanni rabbiin obsa irratti si ajaju gartee ogaa isaan ajaju halee isaan ajaje jettee arra niiftu garta arran ajaje jettee borillee niiftu waatu haya قال تعالى الله نجعل الله الفول مالتا يا أيها الذين آمنوا يا إنسان الله تيامنا قوا كيسان دوبا أنفسكم لبوان كيسان تسادا وأهليكم ورخيسان اللي تسادا نارا إبترات السادة إبترات السادة إبترات السادة إبتجانا من رات السادة يا رب سبحانه وتعالى أنجد البن فعل تعظيمتني وبين عظمها بما وصف بيتني من قوله وقود الناس والحجارة جاد رب سبحانه وتعالى إبدا أبسيسان إسي أنا ما في دقاته إبدا كثيرا ربوت سنفي علي تسن اللي رات السانة إرى برارة يا رب سبحانه وتعالى كمت قارب تيدا جوداني هم تورا درقوداني دوبا خنافقا نما مسلمة هندردي آلي سادين برسيسون
جارتي سابر سيسون إلمان سابر سيسون رحمه وان سابر سيسون قبروت سابر سيسون واجب ربي لا واجب ربي راك أبو برسيفته وانتو تربي راك أرقو رايسان كنا فجيسون دلك أما جاتشلو عن أبي هريرة رضي الله عنه الله تبارك رافق سوسا بسرعة على توتيا قال أخذ نيكابيا أخذ دوبان فراتي على حسن بن علي حسن بن علي لان فراتي رضي الله الله تبارك عنهما رافق سو تمرة تمر فراتي من تمر الصدقة تمر صدقة تمر فراتي تمر زكاة تمر زكاة تكاو تمر زكاة تمر دوبا فجعلها كنا عند رسول الله جابر وهو يسم التمر من تمر الصدقة تمر صدقة ودو رسول ربي قوياتا قدتنا ما قودا جرو ودو رسول ربنا ما قودو تجرو رسول ربي تتاني وقا خنقا دوما والحسن في حجره قدت رسول ربي لا تاوجي اسمنا علي جيراتي أيه وقو غناسا نفرتت فجعلها دوبا تمر سني قد في أفان خزا خالة دوبا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي لا نجايا أخ إيش ارمي بها كخ إيش جبردم إيش أيوه ارمي بها يسي دربي دوبا أما كخ علمت إجو خنا فسرها ارمي بها دربي جوان خلافاني أما علمت ساعتين بين أن لا نأكل دنيانهم بين الصدقة ندودو بسلقانانهم بين ندي زكانانهم بين يا موجا مالك تنا تامتي خليناتون حلال نوداتو دوبا غدنو تبني مطلبي في بني ناشمي ندي زكانانهم ودو برسول ربي متفق عليه أكرم أما علمت جاني قرده سنبيني يعني برد يا مجنبيني دوات إذا جول الله وانا من يقول قدام مخلفة ترى الأرقام مرة جولا تتقول لي من الأرقام تجولا سلاوي مخلفة جولا تندم حرامنا رتين كابا مقرو مالي في إني أقام تتعديبا ناموسك أجل فما فلدو عاتي أجدو بلد متفق عليه وفي رواية أن لا تحل لنا الصدقة صدقان حلال نوفنتاتو زكان حلال نوفنتاتو بين دين بردوبا وقوله تجل كما الله دا خخ يجويا يقال دوبا نجامم بإسكان الخاء خائي كان قدن سكونا قدران خخ يتي ويقال دوبا نجاميا بكسرها كسران يزيد النقراما مع التنوين كاخن تنوين عن قراءته يجدوبا وهي كاخن خندوبا كلمة زجر دبي أوفن ساد كلمة زجر دوبا دبي أوفن ساد دبي تنما أوفنين دوبا للسبي جولتي أوفنين دوبا وانا جولتي ويرى الأركنين عن المستقذرات وان بالفمتورا وان جبمتورا جنان وان تيني جولتي أركن وان جبمتورا ترى وان بالفمتورا ترى وان جولتي أركنين جبر دوبا وكان الحسن حسن جدوبا رضي الله عنه حسن جدوبا جنان سبيا قال تدو حسن علي قابا سلامات جولة تكال دوبا إذا جول ما هو قلت وان توتا شريعة ربي أرى كتر جول ما هو نفجسن بعد الرا فجسن جدو مالك جاسر على إنجي تولشة دمتامر المنا ما تركوا أهل سالة وادون المان سايقدون ومن هم تحت توجيه ورق أجل فما إسادة لدي ومنعهم من المحرمات مع بيان دليل ذلك جد وعن أبي حفص أبا حفص رانسيود سدوبا عمر بن أبي سلمة رانسيود عبد الله بن عبد الأسد رانسيود ربيب رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل تمارك مع الله ربيب رسول الله ربيب مع الله رانسيود
قد فما يرقى